السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم في قناتي كوكي لايف ستايل. اليوم في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم تجربتي في محاربة تساقط الشعر وتطويل الشعر. كيف ما كتعرفوا، هذا المشكل تيعاني منه بزاف الناس، وخصوصا النساء من بعد الحمل، من بعد الرضاعه. وهذا الشيء اللي وقع ليا الصراحه، لدرجة انني البنات صدقوني وليت تنخاف نمشط شعري ونشوف في المشطه. ولكن الحمد لله اكتشفت واحد المنتوج اللي نقدر نسميه معجزه، وهو فوركابيل اللي كيجي على هذا الشكل كيبان لكم. هو des gélules، هما كيف ما كتشاهدوا كيجي على هذا الشكل، des gélules بحال هكذا، ها هي كتبان لكم. الصراحة البنات، هذا المنتوج واخا نضل نشكر لكم فيه ما غاديش نوفي حقه. النتائج ديالو كتبان بواحد الشكل واضح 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 جدا. هو فيه 3 شهور ديال ال traitement. بالنسبة ليا انايا شخصيا، في الشهر الاول ما بانش ليا النتيجة بزاف، ولكن في البداية ديال الشهر الثاني من ال traitement، اش نقول لكم البنات، صراحة التساقط بدا تينقص بواحد الشكل كبير، والشعر كتلاحظ فيه انه بدا كيطوال بواحد الشكل مزيان، كيطوال بواحد الشكل مزيان. وحتى بالنسبة للاظافر حتى هما تيقويهم. غير انايا ما تنخليش، ما عنديش مع التطوال ديال الضفار، كنقطعهم. انا اللي كان كيهمني هو الشعر. كيف ما قلت لكم، هذا هو الشكل اللي تيجي عليه. بالنسبة لهذه، هذه الباكيه الكبيرة اللي فيها 180 حبه وكتدي 3 شهور ديال ال traitement. هي مكتوبة فيها رقم 3، كان تيبان لكم كتكتب فيها رقم 3. وكاين فيه حتى الباكيه الصغيرة اللي فيها 60 حبه كتدي شهر واحد. بالنسبة ليا انايا تنفضل ناخذ الباكيه الكبيرة باش نكمل ال traitement، حيتاش خاص يكون فيه 3 شهور. يعني ان ال traitement خاص تكون تتبع فيه 3 شهور متابعه بدون انقطاع باش تبان لك النتيجه. هادشي علاش كناخذ الباكيه الكبيرة اللي فيها 3 شهور بالضبط ديال ال traitement. اما الباكيه الصغيرة فهي غندوزها لكم في الصورة تشوفوها، ففيها غير شهر ديال ال traitement. يعني انك ملي تكملها خاصك تشري باكية واحدة اخرى صغيرة من بعد منها، وعاوتاني ملي تكمل الثانية تاخذ الثالثة. بالنسبة للثمن ديال هاد فوركابيل، هاد الباكيه الكبيرة اللي فيها 180 gélules وقلت لكم كدي 3 شهور ديال ال traitement، الثمن ديالو خديته انايا من paramédical عاديه، خديته ب 266 درهم. كنعاود ناكد على الثمن باش خديته 266 درهم، حيت انا déjà قلبت عليه في paramédical en ligne، لقيتهم كاين اللي داير ليه 450 درهم وكاين اللي دايرو en promotion ب 370 درهم. انايا تنعاود نقولها، خديته من paramédical عادية ب 266 درهم، و déjà راني جربته 3 شهور. كيف قلت لكم البنات، المفعول ديالو ما عندي ما نقول، تينقص التساقط ديال الشعر بواحد الشكل كبير. اما التطويل ديال الشعر ما نعاودش لكم، خاصكم تجربوه. اللي بغيت نزيد نقول لكم البنات هو ان هاد فوركابيل كيتخادوا منه جوج ديال الحبات في الفطور، في وسط الفطور تاخدي جوج الحبات مع كاس الماء ولا كاس الحليب ولا كاس العصير. المهم خاص تاخدي جوج الحبات لمدة 3 شهور بدون انقطاع، نهار على نهار، باش تحصلي على نتيجة مزيانه. حاجة اخرى بغيت ناكد عليها هو ان هاد فوركابيل ما خاصوش يتخاد traitement، ما خاصوش يتخاد اكثر من جوج المرات في العام. يعني مثلا انك الا خديتي 3 شهور وزدتي عاوتاني 3 شهور اخرى كتحبسي، ما تتبقايش متبعاه ديما pour toujours. اذا الا كثرتي كتاخدي ال traitement جوج المرات في العام، يعني 3 شهور في 3 شهور وتتحبسي حتى العام الاخر عاوتاني. ولا عجبكم هذا الفيديو ديالي، كنتمنى تشتركوا في القناة وتخلوا لي اللايكات ديالكم. ولا كان عندكم اي تساؤل فخلوه ليا في les commentaires، واللي فايت منها حتى هي مجرباه ممكن تخلي لنا les commentaires ديالها. وشكرا لكم.